انا شوف نهار قاسوا لي امي، قاسوا لي شرف امي، كنهضر على المسؤولين. ما تسلاقت لك هذوك عمو كبيري صوت السلاقط والسلقوطات، ما كنهضرش معاهم. نهار قاسوا لي امي، قاسوا لي زوجتي، انتهى الكلام. عرفت راسي انا في زمن ah oui هادو صعاب اللي ولاو كيحكموا دابا البلاد. Ah oui وصلوا ناس خطر، صافي خصهم غير البلاد تكون واش على حساب القيم، واش على الله، واش على الرسول، لا يهم. صافي وصلوا لمستوى البلاد، صافي c'est fini. انا بغيت نقول لكم علاش درت لكم انا المحاكمة. وهبي يدير معايا اللي بغى. تقصي لي اشرف من عندي امي، والخطا اللي درت صاحبي كتقلقني ولا، وساحاكم اللي جبد لي امي. والله انا وياك والزمن طويل يا السلقوط، واي واحد مسؤول سلقوط جبت لي امي ومرتي، وسجلوا عليا هذه. هاد المسؤولين السلاقط، مسؤولين السلاقط، بعض اللي جبد لي امي وجبد لي شرف امي وجبد لي شرف امي، يعرف امي اش كتسوى منين جايه، وجبد لي شرف زوج، هو مسؤول سلقوط. انا هاد وهبي ولا هاد المتابعه، نقول لكم اخوتي واش كاين ما بقى والو في هاد البلاد. السلاقط تسولوا علينا في الحبس يا السلاقط، ما كنقولش هادشي بفخر. كيفاش عشنا وسط الحبس، القبر تحت الارض في عيد الاضحى انتم كتذبحوا، وهذا الانسان جالس مع مدير المعقل ورئيس المعقل. ماشي انا متنطع، سلقوط سلقوطه يشوف فيها بوليس يديرها ويجي يتفرع على المهداوي. عاد كنحشم.